بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن مرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباءهم فهم غافلون لقد حق الخلق على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلا الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا من خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواءهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاء مرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهم فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزلنا الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لهم لم تنتهم لنرجموهم ولا يمسسناكم من العذاب وليم قالوا طائركم معكم أقصى مدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألونكم أجرا وهم مهتدون بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن مرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباءهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلا الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذرهم من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب قرية إذا جاء مرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهم فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلين قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إنكم أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إني تطيرنا بكم لمن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسسنكم إنا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من الأقصى مدينة رجل ساء قالوا يا قوم
تابعوا مرسلين تابعوا من لا يسألونكم أجرا وهم مهتدون بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن مرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لا تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب قرية إذا جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم نير فكذبوهم فأنجينا بثالث فقالوا إني إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزلنا الرحمن من شيء إلا أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إني إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إني تطيرنا بكم لمن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسسناكم إنا عذاب أليم قالوا طيركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من الأقصى مدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا مرسلين اتبعوا من لا يسألونكم أجرا وهم مهتدون بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن مرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلناها في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاء مرسلون إذا أرسلنا إليهم نين فكذبوهم فأججنا بثالث فقالوا إني إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزلنا الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إني إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إني تطيرنا بكم لهم لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسسنكم منا عذاب أليم قالوا طيركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون
وجاء من الأقصى مدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون